السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نردوا على الناس اللي قلت لكم باللي الاتحاد ووزارة الشباب، وزارة الرياضة، خاطش في الالمان، خاطش هدرت انايا قلت باللي جابوا منا مجموعة يعني باش يدرسوا واش كاين، يعني واش الحاجة اللي خاصة في كرة القدم الألمانية. علاش deux fois يخرجوا premier tour؟ علاه؟ لازم يبحثوا عليها. ناس ضحكت عليا، اليوم راهي في الإعلام، واحد قال لي انت يا راك معاهم، انت اللي درت اسماوات. يا ولدي مشي انا، ها ما تتبعش انت، ما تتبعش تجي عندي انا تبع ومن بعد روح انتقدني صاحبي. على هذيك نقول لكم باللي les Allemands راحوا للطريق الصحيح. انا لو قلت لكم اودي ارواحوا راكم غالطين، ارواح ها وزيرها وزير، ارواح ارواح انت وجيب معاك، جيب معاك زبزاب، قولوا انا غالطين، تقاودوا عاودوا ولوا ديك الطريقة راكم قاضبينها، عاودوا عاودوا راكم غالطين، راكم غالطين. انا نقول لكم، نقولها لك ونعاود، لو كان جات عندكم ذره تاع خير في ذي البلاد، حنا ما راناش نشكو فيكم ولا حاجة، بصح حقيقة يعني الاستقالات تاعكم كانت مباشرة بعد الاقصاء اقصاء الجزائر من كاس العالم direct، اقصاء اقصاء. نسمع الغدوه ان شاء الله، انا كنت نقول بالك الغدوه ان شاء الله الصباح le 30 مارس نسمع اقصاء اقصاء، استقالة استقالة استقالة. لكن نتوما جريتو مور كوافير، مور مشاكره، مور ذاك مخنز بولحيه، مور بوكلبه، يعني جريتو موراهم. شا غادي نقول لكم؟ ربي شا غادي نقول لكم؟ يعني ما قام به الاتحاد الألماني ووزارة الشباب، وزارة الرياضة، خاطر الألمان فيها وزارة الشباب وفيها وزارة الرياضة. ما قام وين الاتحاد الألماني ووزارة الرياضة أمس ليس حركة عشوائية يعني عابرة، إنما خطوة أساسية لإعادة هيبة المنتخب الألماني إلى الطريق الصحيح وإلى مكانته الطبيعية. وأتحدث هنا عن اللجنة الخماسية والتي ستعمل على تحقيق هذا الهدف. الناس كيفاش تخدم؟ مستشارين، تنقيط، شو جزائر complet تقارع العقد، كاع غاشي يقارعوا العقد، زاد ما زاد، زاد ما زاد، تربحوا غادي كاع وضربتم هذا، لا إله إلا الله. هذه اللجنة يمكن وصفها بمجلس الأعلى لأنها ستكون مرفوقة ومتابعة والدعم، يعني المطور والنصح ليس لفلك يعني والمنتخب فقط، إنما الاتحاد الألماني أيضا في مختلف الميادين. والهدف المنشود سيتحقق إن منحت لجنة صلاحيات وإن العمل أفرادها معا ككتلة واحدة. فنحن نتحدث عن مجموعة استثنائية تضم أسماء استثنائية إن كان لقيمتهم كلاعبين وصلوا إلى تجربة ناضجة، يعني كإداريين وفنيين. كارل يعني بطل اليورو عام 1980 كلاعب، فاز بالدور أبطال مرتين كلاعب، فاز بالكرة الذهبية مرتين، ورئيس تنفيذي لبايرن ميونخ بين 2002 و2021. روديو فولير أفضل لاعب في ألمانيا 1980، بطل كأس العالم مع ألمانيا 1990، كلاعب بطل دوري أبطال 1993، كلاعب وصيف كأس العالم مع ألمانيا 2002، كمدرب ومدير رياضي لباير ليفركوزن منذ عام 2005 وحتى العام الحالي هذا. ماتيس بطل اليورو مع ألمانيا 1996 كلاعب، وبطل دوري أبطال مع دورتموند 1997 كلاعب، أفضل لاعب في ألمانيا مرتين، فائز بالكرة الذهبية عام 1996، بطل دوري ألمانيا مع دورتموند 2002، كمدرب وشغل منصب إداري. سابق مع الاتحاد الألماني ومع بايرن ميونخ، وهو مستشار حالي لدورتموند. والفير كان حارس، شكون ما يعرفش، فائز ب 22 لقب كلاعب مع البايرن ميونخ، أفضل حارس مرمى في أوروبا 4 مرات، أفضل لاعب في ألمانيا مرتين، أفضل لاعب في كأس العالم 2002، ورئيس تنفيذي حالي لبايرن ميونخ. والفير أحد أبرز صانعين نادي يعني ورئيس تنفيذي للنادي منذ 2014، واحد وين وجد الشهرة فاقت، والرئيس التنفيذي الحالي لقطاع كرة القدم في مجموعة ريد بول، يعني النادي اللي أسسه غير بالأمس. تشوف ناس يعني باش يخدموا، حنا على ما نديروش كيما هاك. أنا جايب لكم هذو الأسماوات باش نديرو كيما هما، باش نديرو كيما هما. صح، خلينا احنا، صح احنا ما نديروش كيما المغرب، صح خلونا ما نديروش كيما المغرب، ما نديروش كيما تونس، ما نديروش، صح. ديروا احنا روحنا، هي احنا روحنا، مكاش اطارات، مكاش مستشارين، كاين راه وين هذاك نصر الدين ancien joueur، لعب في النهد، لعب في السياربي، لعب في l'équipe nationale، راه يعني قاطر، يعني دايرينو على بالك في اسيا، في اسيا، في اسيا. يا ودي راح لي زغيش ولا ما كيعيطولو نصر الدين زغيش، وقي يا ودي واحد كان ancien joueur، واش عم خطا يورو في الجزيرة سبور يهدر. يعني دايرينه تطوير، داروه في اسيا تطوير من قطر، داروه في اسيا تطوير كرة القدم الاسيوية. واحد كيما حكيم السبع يلقي محاضرات ويقري المدربين تاع الحراس، يلقي محاضرات ويقري مدربين تاع حراس. عادل عمروش، وهذاك اللي كان في la Belgique، مكاش كاين. لماذا هذا الاخر؟ حنا لا ما نشوفوش كيفاش 2019 2019 2020 2021 كنا في العلالي، كيفاش هودنا؟ علاش هودنا؟ كيفاش هودنا وعلاش هودنا؟ ماشي باغيين محاسبه، ما عندكمش مجلدات تاع نجاحات وتاع سقوط، مكاش les bilans، مكاش les bilans، مكاش سبحان الله، كاين les bilans، مكاش les bilans، مكاش، خاوية على عروشها. خاطش علاه ناس جاو ما جاوش من اجل العمل، ما جيتوش باش تخدموا، تبغوا التليفون يصوني عندكم، هذا مكان les affaires. على ذيك ما غاديش ننجحو، ما غادي نديرو والو. على بالك لقجع اعضاء في الاتحاد المغربي، كما نقولوا حنا في الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، زوج اعضاء داروا زوج غلطات، كي وصل قال لهم لازم نصيبكم حاطين الاستقالة تاعكم. اعضاء قال لهم الو كي نوصل نصيبكم دايرين غلط، نصيبكم حاطين الاستقالة. واه الناس اللي تخدم بيه. حنايا هذا زفزاف في رواندا، سالمه الحاج محمد راوراوة عاقبة، قال له اقعد في لوتيل ما تخرجش، وبالك تخرج تا ولا رئيس اتحادية. هذا يجي رئيس اتحادية. ديك خطره وراو l'entraîneur المشرف السابق يهدر، من بعد راح وخلاه، خلاه hors-jeu، خلاه hors-jeu يهدر معاه، راح وخلاه. انا كون جيت فماك على بالك عزه نفسها صاحبي، كان لي بصح الله غالب عزه نفسها، كاش تاهي عزه نفس بنادم، بنادم يدير لي كيما نقول والله ونحس يا ولدي. شحال عندك من العام؟ 68 عام، عندك 70 عام. يجي غريان انايا نهدر معاه يروح يخليني، وانا نهدر يخليني، وانت مسؤول اطار على اللوبيا ولونتي، يجي يغني والله العظيم ما على بالي. فما كان واحد شكاين راتشو نشح روح شكاين هدر معايا، بصح الله غالب كاش اللي يدير هذه ديروها. ما ديروهاش وما تجيش كاع في ريسانكم. قابلين كلش، قابلين كلش، ما ديروش. ديرو ما غاديش ديرو نتوما. هذه هي. تنساوش اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، واللي ماشي abonné يدخل abonner معنا، ودائما معكم بالجديد، وربي يحفظكم خاوتي. صحيح.